السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الأفاضل، في هذا العدد الثاني من برنامج همسات في درب الصائم. الرحمة من أعظم صفات الصائم. هناك عبادة تفوق الصيام والقيام لكنها منسية، إنها الرحمة. في يوم شديد الحر رأى الرسول صلى الله عليه وسلم رجل يسقي كلبا فقال: في كل كبد رطبة أجر، مجرد سقيه لحيوان كان سببا لدخوله الجنة. كيف نصوم ثم نؤذي بكلمة؟ كيف نقرأ القرآن ثم نعبس في وجه بعضنا؟ كيف نطلب رحمة الله ونحن لا نرحم بعضنا؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. اجعل رمضان كموسما للرحمة، فمن لا يرحم لا يرحم.